هلا كل ما بتاخذني على بستان بتقلي هذا البستان منيح وفيه خير، هذا البستان مرزوق. قل لي هات لشوف، شو عرفك انه هذا البستان فيه خير؟ طول بالك عقيل، مبين، اشوف ما شاء الله على هالحمل. ايوه بعدين عقيل المشمش منيح. حسبي الله ونعم الوكيل. لك اخي فهمني اياها بالقلم نشرح، حاج تقول لي هذا منيح وهذا منيح. يا عقيل هذا المشمش حلو وطعمته مثل العسل والناس بتحبه فاكهة ومعقول وما بيهدي الله وكيلك. ماشي، رح اسمع منك هالمرة كمان. توكلنا على الله. خلينا نشوف تنك الجوزات. شريف. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلين. وين كنت انت؟ وين كنت؟ رحت انا اخذت مرزوق ورحت انا وياه مشوار يا ابي. مع مرزوق؟ لك ابي انت شو عم تعمل مع هالزلمه؟ شو عم تعمل معه؟ ليش شكالك شيء يا ابي؟ شكالك شيء؟ شو عم اعمل معه؟ لك ابي انت عم تعمل من كونك، عم تعمل اللي براسك لحالك بدون ما تشاوره، لك شغله الضمان بدها واحد يفضى، بدها فضاء، بدها واحد متفضي لها، بدك ترجع تخسر وتخسرها. خلص يا ابي، خلص، ايش كان مو عاجبتك هي الشغلة خلص انا بطلت اشتغلها، انا ما كفرت يا ابي، بس انا ما عاد اشتغلها خلص منو، سكرنا على السيرة. حرد، لك ابي الله يرضى عليك، الرزق بده مين يلحقه، بده واحد يشغل عقله، بده واحد يشتغل من قلب الرب. شبك انت بتولد صغار لسه يا ابي يا ابي يا ابي، كبار لك ابي انت عندك ولد. بعدين تعال هون شو لك؟ انت منين جايب المصاري؟ جبتهم يا ابي. شو هي جبتهم معتز؟ شو هي جبتهم؟ عيني بعينك لشوف، انت خسران كل شيء بالضمان، منين جبتهم هدول؟ دبرت حالي. لك منين دبرت حالك؟ انت مدينة شيء ولا؟ اعوذ بالله يا ابي، ها من اللي؟ لك منين جبتهم؟ ليكون بايع ذهبات مرتها؟ والله بحطك بذمتي والله. قول شيء. استغفر الله العظيم. لا حول ولا قوة. روي يا ابي روي، اخي عم يحاول بس ما عم تزبط معه، يعني التوفيق من رب العالمين. اهلين يا حي الله. تعال ابو العز، تعال شو. امر يا ابي. بدي اياك تمرق لعند حكيم موسى هلا، روح لعنده منه على البيت. بتجيب لي من عنده هالكم غراض، ورق رمان وجنزبيل وثلاث مطربانات عسل بري. شو هي؟ ثلاث مطربانات عسل بري وورق رمان وجنزبيل، والعسل البري يكون شغل الجبل، بتأكد عليه مشان القصة، شغل الجبل ممكن مكان. عمرك يا ابي، ماشي. ورق جنزبيل. لك ابي جنزبيل مو ورق جنزبيل، ورق رمان. عصام؟ قول يا ابي. اعطيني الورقة اللي كتبناها رياكا شو؟ خذ. شو مكتوبين هون؟ ماشي امرك. اتكل على الله. ونعم بالله. بيتعلم يا ابي بيتعلم، روق شوي. انسى الايام.